أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بعيد يا قريب لا حول ولا قوة إلا بالله يا منيع يا سميع لا حول ولا قوة إلا بالله يا قدوس يا سلام لا حول ولا قوة إلا بالله يا جبار يا متكبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا حكيم يا قديم لا حول ولا قوة إلا بالله يا مفيد يا مدبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا معيد يا مبيد لا حول ولا قوة إلا بالله رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعاض ومن شر حر النار سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطاب يا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير يا بعيد يا قريب لا حول ولا قوة إلا بالله يا منيع يا سميع لا حول ولا قوة إلا بالله يا قدوس يا سلام لا حول ولا قوة إلا بالله يا جبار يا متكبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا حكيم يا قديم لا حول ولا قوة إلا بالله يا مفيد يا مدبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا معيد يا مبيد لا حول ولا قوة إلا بالله رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله
بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعاض ومن شر حر النار سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطاب يا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير يا بعيد يا قريب لا حول ولا قوة إلا بالله يا منيع يا سميع لا حول ولا قوة إلا بالله يا قدوس يا سلام لا حول ولا قوة إلا بالله يا جبار يا متكبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا حكيم يا قديم لا حول ولا قوة إلا بالله يا مفيد يا مدبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا معيد يا مبيد لا حول ولا قوة إلا بالله رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعاض ومن شر حر النار سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطاب يا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير يا بعيد يا قريب لا حول ولا قوة إلا بالله يا منيع يا سميع لا حول ولا قوة إلا بالله
يا قدوس يا سلام لا حول ولا قوة إلا بالله يا جبار يا متكبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا حكيم يا قديم لا حول ولا قوة إلا بالله يا مفيد يا مدبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا معيد يا مبيد لا حول ولا قوة إلا بالله رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعاض ومن شر حر النار سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطاب يا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير يا بعيد يا قريب لا حول ولا قوة إلا بالله يا منيع يا سميع لا حول ولا قوة إلا بالله يا قدوس يا سلام لا حول ولا قوة إلا بالله يا جبار يا متكبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا حكيم يا قديم لا حول ولا قوة إلا بالله يا مفيد يا مدبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا معيد يا مبيد لا حول ولا قوة إلا بالله رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعاض ومن شر حر النار سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون
سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطاب يا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير يا بعيد يا قريب لا حول ولا قوة إلا بالله يا منيع يا سميع لا حول ولا قوة إلا بالله يا قدوس يا سلام لا حول ولا قوة إلا بالله يا جبار يا متكبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا حكيم يا قديم لا حول ولا قوة إلا بالله يا مفيد يا مدبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا معيد يا مبيد لا حول ولا قوة إلا بالله رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعاض ومن شر حر النار سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطاب يا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير